الاشتراك وال like بيجاس ورحمة الله وبركاته. بوس. خدت بالك انت من الحتة دي؟ بوس بوس. الاشتراك وال like وتفعيل الجرس. السلام عليكم. انا مش بنقفل حاجة، هي اللي هتقفل. قفلي. بص بص الحتة دي هتبص. نقول لكم bye bye، نعمل اشتراك وال like بيجاس ورحمة الله وبركاته. يا نهار اسود. ثابت. ثابت. تحت. تعالى يلا. تعالى. تعالى طب يا ماما نجرب كده. هنا يلا. اي كلب يا باشا اتدرب عندنا، لو ما اديتوش حتى الاوامر خالص وجالي هنا بنديها له في ثانية. نديها له في ثانية قدامك. ده عشان التأسيس صح. طب احنا بقالنا قد ايه، بقالنا قد ايه ما اشتغلناش معاه؟ ياما ياما. صلي على النبي. ساعد ده. بقالنا ياما. بص. ساعد برضه. ثابت. تعالى تعالى. حط على هنا بس. ايه؟ اقعد اقعد. سلم. برافو. تحت تحت تحت. لا شاطر. ثابت. تعال. شاطر. برافو يا بوكسر، برافو برافو. رحمة. شافني وانا كذا مرة بنفتحها عشان نطلع، يروح يخليني بس. ده عليها ماشية يا عم محمد رايحة خالص. هي بنوته ولا؟ لا ده ولد. أيوة، ده الثانية ولد. بنوته الاولانية. وشين دي؟ عليها ماشية بضهرها. بص، عارفه انا بنقول اسمك. خد يا شوشو. خد تعالى. انا عارفه اسمها. ده بص كلمة بقى ينام على ظهرها. بص. لا زي بوكسر يعني مايوس. نور نور. بص الثاني ده. بص التاني ده عايز zoom عليا. بص. مايوس. اقعدي تحت. مو. لعبوا كده، شوف هيعمل ايه. الحقي لعبوا يا ياسين. عبدين. هاتهولي ده، هاتهولي. لعبوا يا ياسين، لعبوا كده. والله لو تعضني انت حر. طب بصير سلسلة ولا خد ايه؟ حلو كان ايه؟ طالع حاجة. خد يا ولد. ده بوكسر انضم انضم يلا. هات تليفوني يا ابني. طب هي يا بنت بطلي الخصلة دي يا بنت. يلا سجلها الخصلة دي. هات الشباك بتاع الاوضة. لا بطلي الخصلة دي. هات التليفون. تعالى يلا. Good boy. Come. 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 Sit. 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 مالك في ايه؟ كنت هتعضني امبارح ليه؟ مرة اللي ضربها. تعالى يلا، تعال تعال. بتلاقي على الكلاب. انا هنا، انا هنا. عايز يوشين، عايز يوشين. انا هنا والله، انا هنا والله. عايز يروح يتسحب، روح يشوف عايزاه. جات لك اهي. استنى عايزين نحاربه يا سيدي. بس انا حسيت ان ما بتاخدوش معاك ليه؟ خدته معايا يوم بس، مع انه مش بيعمل حمام في الارض وفي طيب ده السجاد وكلام من ده. ما بياخدش مكان ده. ما بياخدش مكان. شرس خالص بقى. ولا شرس. اللهم صل على النبي. شاطر يا اخي. خد يا كاس كاس يا يا بطشة. كان داخل عليا. بوشر كان داخل يتعارك مع الراجل. يلا عم محمد بوشر انا. حاسب. تعال. سكيالا ولا ولا ولا. دي مش عارفه تروح فين. اخر يا امال الاحراج ده. انا بنت، خد يا بنت، خد يا شوش بس عشان تعالى. خلينا على بوشر انا. انا مسكت الكلب الشرس ده. امشي يلا، امشي يلا. تعالى يلا. خلاص. يلا خلينا. تعالى يلا. خلاص يا سيدي خلاص. بس. بتعدي على الواقف كده وانت فاهم. يا عم ما تسكت. تعالى يلا. انت اللي عملت نفسك كده، انت خليت العيال حاطط عليك ويخوفك ويرعبك. وريه كده. يا بوسو. بس بقى يا سيبه والنبي سيبه. على كيفك يعني، بس صلوا محترم نفسك. السلام عليكم ورحمة الله. نقول لكم بقى باي. ايوه فاكر يا محمد. بابا هتصل. نقول لكم بقى باي، نعمل اشتراك ولايك الجاز. كان النهارده معانا ابو اسمه مش عارفه مش عارفه. معانا نور، كان معانا سيزر، ده معانا سيزر ودي نور حبيبتنا نور، ودي اخت نور يا جماعة اللي بتصور معايا، وده صاحبها اسمه سيزر. سيزر ده بتاعها، بابا لها هديه. نقول لكم بقى باي، نعمل اشتراك ولايك وفعل الجرس. سلامة الله وبركاته. باي باي. نقول لكم باي. هوبا. حر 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 انت اخويا بتخاف، انت كابتن ابو نور. يلا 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 ولا ولا يلا. هو متفق مع الكلب اللي فوق. انا مش سايب، انا مش سايب، انا مش سايب، انا مش سايب، انا مش سايب. انا قلت لك ايه؟ بص كده. وانت مش عارف. فيديو كل فيديو كده وحش يا بابا. الاتنين بيكلموا بعض، بعض بيكلموا بعض. اتكلم. بعدك يا ريت كانت نور هنا بتاع اختي نور. سيزر، ايه سيزر؟ اسمه سيزر بس هنسموه بقى اسم تاني. ولا سيزر يالا حبيبنا خالص، جايب لنا اتنين. ما نعرفش ده اخوه ولا صاحبه اللي بيهوى، ده صاحبه.